هو Excel. دابا انا غنجي هنا نحاول نكبر شوية باش تبان لكم. مثلا عندي هنا nombre 1 وعندي هنا nombre 2، ياك؟ هنا كان فيه مثلا 10 وهذا مثلا 12. هنا بغيت نجمع ال somme، المجموع ديالهم بجوج، هذا زائد هذا. في Excel القاعدة الاولى كيقول لك هي خصك ضروري اللي دير العملية الحسابيه يا اما تبدا بزائد يا اما تبدا بتساوي، العكس تاع آلة حاسبه. آلة حاسبه كندير هادي زائد هادي عاد كندير تساوي. دابا هنايا اللي كيسبق تساوي هي الاولى، عاد كتكتب 10، هذا الرقم اللي عندي هنايا. الا كان عندي زائد كندير زائد وندير 12 وكندير entrée. Une fois كنديرها كيعطيني العملية الحسابيه وحسبها لي. بلاصة تساوي نقدر ندير فيها زائد، الا زدتها راه خاصها تخدم، ندير زائد 10 زائد 12 كيدير ليا الجمع. يلا طبقوا هادي على الاخرين كاملين، طبقوها في هذاك le tableau اللي عندكم في هذا الشكل هذا باش تحسبوا هاد المجموعة هذا اللي عندكم. هاي الطريقة الاخرى ديال الحساب، تبع معايا هاد الطريقة وغتستخدمها في الاخرين. دابا الا افترضنا عندي مثلا هنايا، نحاول ندير dupliquer هادي باش هنايا عندي ارقام اخرين، عندي مثلا هنايا 12، عندي مثلا هنا 15، 17، 20، 100، وهنايا ثاني نفس الحاجة عندي ارقام اخرين، عندي بزاف تاع الارقام. واش غنبقى كل مرة نشوف هنايا هاد 10 زائد 12 كتبها هنايا، غنشوف هنايا ندير 20 زائد 15 ندير هنايا. خصني شي طريقه اللي تسهل عليا الخدمة، ما غاديش نبقى انا كل مرة نشوف اش رقم هنايا باش نديرو هنايا. اشنو خصني هنايا؟ Au lieu انني نكتب الرقم exact، هاد 10 هادي au lieu انني نكتب 10 كنكتب فين كاين 10، كاينه في ال C 4. C'est bien، غندير C 4، C 4، ياك؟ و 12 فين كاينه؟ كاينه عندي في D 4، غنكتب D 4 وندير entrée، هي حسبتها لي. ولكن ما غاديش نبقى كل مرة ندير ثاني C 4 ونجي هنايا C 5. هنا شوف شنو غتولي هنا C 5، ياك؟ وهنايا شحال؟ C 6، وهنا C 7، وهنايا C 8. شنو كيتبدل ليا؟ كيتبدل ليا الارقام، صافي كتبقى ال C كما هي. الا كانوا يتبدلوا ليا الارقام حتى بالنسبة لهادي غيتبدل ليا، يبقى نفس الحرف اللي هو D ولكن غيتبدل ليا الرقم. Donc الطريقة هي غديروا كما كديروا ال méthode de recopier، كتبقى تشونجي، كتبقى يعطيك بحال عندي اتولي واحد كتولي جوج ثلاثة أربعة، صافي. اشنو غندير هنا؟ غنجي نحسب غير هادي بوحدها، وغندير هاد deux points وغنكليكي غنجرب حتى هنا. فهم هادي الا جينا نطلعو على هاد نكليكي عليها automatiquement تلقى يبدل الرقم، كياخد الرقم فين كاينه هي 5 direct. الا جيت لهادي حتى هي غياخد الرقم ديال هادي direct. واش واضحة شنو كنكبر شوية باش يبان لك؟ دابا مثلا هنايا عندي C 4، الا كليكيت على جوج مرات غتبان لك C 4 زائد D 4. الا جيت لهادي حتى هي كليكيت فوق منها C 5 زائد D 5 automatiquement هادي حتى هي. واضحة الطريقة كيفاش، ياك؟ Donc هادي راه ساهله على الاولى. Donc الاولى غنبقى ديما نشوف. دابا غتمسحوا دوك الارقام اللي حسبتو وغديروا هاد الطريقة هادي، حسبوا بهادي. وحتى في الاخر هنايا في هاد الاخر عندكم هنايا في هاد البلاصة هادي في ال total غادي تساوي، ياك؟ وندير هادي غير نكليكي عليها بلا ما نقلب انا فين كاينه، نكليكي عليها غتكتب ليا اوتوماتيك، صافي. وندير زائد ونكليكي على هادي زائد، نكليكي على هادي زائد، كليكي على هادي زائد، كليكي على هادي وندير OK، صافي. هو حسب ليا دابا المجموع ديال هادي. واش غنعاودها ثاني هنا؟ لا، يكفي غير نكليكي هنا le point. هاد المرة غيبدل ليا les lettres، الحروف غيبدلهم دابا بشكل افقي كيبدل les lettres، بشكل عمودي كيبدل les valeurs وكيحسبهم ليا. Donc هادشي اللي غديرو في ال total وحتى بالنسبة للاخر. مرة غنزيد عليه حاجة اخرى اللي هما دوك الدولار وداكشي، ياك؟ اول حاجة الا كان عندي ارقام، الا كان عندي غير nombre رقم عادي ما فيه لا دولار لا والو، كنسيليكسيوني الخانات اللي بغيت يكونوا sous forme des nombres. مثلا هادو كلشي بغيت نكتب فيهم غير الارقام، هادشي كامل هاد الخانات كنسيليكسيونيهم، بغيت انا غير هادو بوحدهم عبارة عن ارقام كنسيليكسيونيهم. انا غنسيليكسيوني كلشي حيت هادو كلشي ارقام. شنو غندير فاش كنسيليكسيونيهم؟ كنجي l'accueil هنايا الفوق وكنجي هاد البلاصة سميتها nombre، هي تلقى واحد ال groupe سميتو nombre. هنايا كيعطيني les types ديال les informations اللي كيكونوا كاع، يا اما يقدر يكون ال texte اللي مكتوب تما يقدر يكون على شكل nombre، يا اما يقدر يكون monétaire يعني فيه واحد دولار ولا شي عمله مثلا، حتى comptabilité حتى هي نفس الشيء. ولا date، الا كان date يعني نكتب فيه التاريخ من الاول، نحدد ليه نقول هاد البلاصة غيكتب فيها التاريخ. ولا الا كان التاريخ فيه lundi مثلا، السمية تاع النهار والسميه تاع الشهر، كندير هاد date longue. ولا عندي الساعة كنختار هادي. عندي pourcentage غتكون ديما الرقم تابع هذيك pourcentage، كنختار هادي. الا عندي ارقام اعداد كسريه fractionnel، les nombres fractionnels، كندير هادي. عندي كتابه علمية فيها 10 اس شي حاجة كندير هادي. الا عندي غير texte عادي كنختار هادي. صافي، حنا دابا اش عندنا هنا؟ عندنا nombre ياك، ولكن الا اختاريت nombre هو غيعطيني ارقام، غيزيد لي virgule 00 ياك. ولكن حنا بغينا العملة حدا، شنو غندير؟ غنجي نختار monétaire هادي. صافي، une fois نختار monétaire automatiquement يعطيني الاورو حداها. صافي، بالنسبة لنا حنا في المغرب دابا عندنا الدرهم، دابا الدرهم ما دايرناش هما هنا. شنو غندير؟ غنجي لهاد البلاصة هادي هنايا، غنكليكي format de nombre، غنكليكي عليها وغيعطيني هاد monétaire، غنختارها وغنجي هنايا غيعطيني العملات ديال العالم كامل، كلشي العملات هنايا. غنبدا نقلب على الدرهم هنايا، donc انا نقلب على DH، ما عرفتش شنو مسمينها هنا، ها هي كاينه DH، DH français marocain. بالنسبة لكم تقدر تلقى شي واحد درهم بالعربية تما ولا، غندير OK automatiquement كتلاحظوا عطاتني الدرهم. وحتى هادو واخا ما كاتب فيهم انا والو، فاش نحسبهم غيوليو يكتبوا لي بالدرهم. واضح ياك؟ حاولوا تشونجيو هذه الاولى، ديك الساعة ندوزو نشرح لكم كيفاش غادي. بالنسبة les calculs باش نحسب هادي زائد هادي زائد هادي، قلنا اش كنديرو؟ كندير égal، كنجي لهادي plus هادي اللي كاينه عندي هنايا février plus D2 entrée. في الثانية نفس الشيء غادي نعاود غندير تساوي B3 زائد C3 زائد D3، وغادي نمشي لاخرى حتى هي نفس الشيء تساوي B4 وغادي. ولكن هنا شنو كيتبدل ليا؟ من هادي لهادي كيتبدل ليا غير الرقم، الحروف كيبقاو هما هما. الا كان عندي هاد الشكل هذا نقدر نحسب غير الاولى ونكليكي هنايا في هاد le point وكندير recopier، كنهبط كنجي لهاد الاولى في هاد ال point هذا كنهبط. صافي، وغيعطيني الحساب ديال كلشي. هنا عطاني صفر حتى هادو صفر خاويين. صافي، شنو غندير انا هنا؟ غنجي ثاني هنا غندير égal هادي اللي هي 1500 زائد فين كاينه عندي 800 اللي هي B3 زائد فين كاينه 1340، وكندير entrée، هي حسبات لي المجموع ديالهم. صافي، اشنو غندير؟ نفس الطريقة نعاودها هنايا، كنجي ثاني لهادي égal 1600 فين كاينه عندي هي في C2، نفس الحاجة 850، نفس الحاجة 1280، وكندير entrée ياك. انا بالنسبة لي هادشي اللي عندي ياك. باقي شي وحده ماشي مشكل، انا عاود نمسحوها. donc شنو غندير انا هنايا؟ غندير plus، كاين عندي وحده اخرى ياك، حتى الاخرى فيها نفس المشكل، donc ضروري نزيد الاخرى حيت ما طلعتش هي داكشي علاش. هنا BC5 ياك، لا B5، وندير entrée هي هاد الاخرى هادي. نقدر بلا ما نعاود هادشي نعاود نكتبو بزاف تاع المرات، نقدر نحسب هادي مرة وحده، كنجر هنا ونجرب بشكل افقي، زيد زيد حتى la fin ونطلق. صافي، وكيتحسب ليا. بعض المرات كيطلع لكم هذا المشكل، يطلع ليا دابا شفتوا شنو كتعني هادي؟ كتعني بلي المساحة ما قاداش ياك، خصني نوسع هاد اللي كاينه ونجر شوية، ماشي شي erreur ولا شي حاجة، هو مشكل غير ديال المساحة ما غاديش يبان لي. صافي، واضح هادشي ياك؟ كاين شي سؤال في هادشي؟ alors تبع معايا هنايا. donc هنا بالنسبة لهاد الطابلو هذا شنو عندنا هنايا؟ donc هنا عندنا جمع عادي بشكل عادي، يعني غنجي هنا غندير égal وغندير هادي اللي هي produit 1 اتولي 1 plus هادي اللي هنايا plus هادي اللي هنا، وغندير entrée بلا ما نعاودها في كلشي. نقدر نجي هنايا ونكليكي ونجر حتى الاخر. صافي، كاين اللي غيحسبها بشكل اخر، تخدم ليها هاد الحساب هادي زائد هادي زائد هادي غيعطيني نفس الحساب تقريبا، ولا هادشي كامل هنا غيعطي نفس الحساب. نجي لاخر حتى هو نفس الطريقة، égal هادي اللي هنا اللي هي 4 اللي كاينه في اتولي 1 produit 1. donc هنا هادو les entrées وهذا débit، وهذا بحال gestion ديال stock. مثلا عندنا واحد الشركة عندها des produits هادو في واحد l'atelier بحال كنقصدو واحد dépôt مثلا فيه des produits. Déjà هما عندهم des produits، ياك؟ بعد جاهم des produits اخرين جداد، جا يزيدوهم stock ديالهم. هنا كيشوف، كيحسبوا، كيديروا واحد الطابلو ديال داكشي اللي déjà عندهم، واحد الطابلو ديال l'entrée، شحال دخلوا في هذيك السلعة بالضبط. مثلا produit A دخلوا فيه اربعة ديال les produits جداد، produit وفي اتولي واحد، وفي اتولي جوج زادوا 89، وفي اتولي ثلاثة زادوا سبعه. Donc بحال هادشي كيدير الحساب، وكندير entrée، هو حسبها لي هنايا. Donc غنجي نفس الحاجه، غنكليكي، نجليسي حتى لهنا، حتى ال total. Sortie، داكشي اللي تباع، اللي خرج. مثلا اتولي واحد، produit A تباع فيه ثلاثه. نفس الحاجة هنايا، غير هو كيجمع الحساب وصافي. Égal هذا ثلاثة زائد هذا ما مشى منه والو زائد هذا اللي entrée. نفس الطريقه، غنكليكي، غنجليسي، غنجر حتى لهنايا، حتى لهنا. كلشي باين، كلشي عرفتو على الطريقة هادي، ياك؟ دابا بقى لينا هاد stock final، ياك؟ Stock final هو هاد الحساب اللي عاطينك هنايا. Stock fin شنو عندنا؟ Stock début زائد entrée ناقص sortie.